في البرتغال 2016 حققت الأمم الأوروبية، وما بننسى شو عمل كريستيانو بهديك البطولة. للأمانة أفضل هداف جريزمان، أفضل ممرر دي بروين، أفضل لاعب جريزمان، أفضل مراوغ هازارد، أكثر لاعب حقق جائزة يعني اللاعب في البطولة هو جريزمان ودي بروين. مع ذلك كريستيانو رونالدو كان أفضل لاعب في نظر أمه الحنونة. اسمع بقى، اسمع بقى على عمك ميسي بكأس العالم 22 بنسخة من أعظم أداء فردي للاعب في بطولة رياضية، مو بطولة كرة القدم على الإطلاق. اسمع، هو اللاعب الوحيد اللي سجل هدف ويفوز بجائزة بكل دور، كان يسجل هدف ويفوز بجائزة أفضل لاعب. السعودية سجل هدف مع أنه خسروا مع المنتخب السعودي. المكسيك، يعني المنتخب السعودي الشقيق العربي هو الوحيد اللي فاز على حامل كأس العالم. المكسيك سجل هدف وصنع هدف. بولندا ما عمل شيء، لعب بس ما سجل. استراليا سجل هدف، هولندا سجل هدف وصنع هدف، فرنسا سجل هدفين، كرواتيا سجل هدف وصنع هدف. يعني معلم سجل بست مباريات من أصل 7 مباريات، أخذ أفضل لاعب بخمس مباريات من أصل 7 مباريات يا صديقي. الإعجاز الكروي يعني ميسي، وجاي تركض لابس لي جزمة لفوق الركبة ولابس لي بنطلون ساحل، حاطط لي حلق بدانك وضارب حاجبك وعامل لي 3 خطوط بشعراتك وتركض وتملي سي سي بابا كتالونيا، شيل